السلام عليكم. يقول كاتب عربي: سئلت عن نصيحة موجزة صاحبها طالب علم مبتدئ، قلت: نصحت كثيرا وأنا أولى بكل نصيحة من كل مستنصح، ولكن لعل في الإعادة إفادة. اعلم يا بني أن عصر العالم العامل الجامع بين الرواية والدراية، والذي يستحق أن يرحل إليه ويثوى المرء أمامه على ركبتيه، قد ولى وانقضى. فنحن نعيش في الزمن الصعب، عصر الرويبضة، الكاهن والواعظ والحكواتي والدجال الأصغر، وقد أسند الأمر إلى غير أهله إلا ما رحم ربي. فالزم بيتك واتخذ من مكتبتك سجنا أبديا حتى يدركك الموت أو يكاد. فإن أحسنت اختيار ما تقرأ، سيتحول هذا السجن الضيق إلى غار حراء الذي أشرقت منه أنوار النبوة فملأت الأرض عدلا وحقا. عض بالنواجذ على الكتب، فهي سفينة النجاة التي ستبحر بك إلى أصقاع المعمورة. ولا تستخف بنفسك ولا تقلل من شأنها، فالفرق بينك وبين من نبغ وجود إرادة عنده وهدف. وتذكر أن عصرا كاملا سمي باسم رجل، أعني فولتير. فكن هذا الرجل وكن المهدي المنتظر، ولا تنتظر أحدا. تذكر أن المطلوب منك إن كنت وفيا لشيوخك أن تصل إلى مناطق فكرية بعيدة ما وصلوا إليها ولا حاولوا ولا بها سمعوا. واحذر أهل التخذير والإرجاف. مع السلامة.